السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعين قناة أثاث ثقة. خوتي وش راكم؟ شوفوا الله يبارك خوتنا، قلت لكم وين تحضر أثاث ثقة الله يبارك. من ناحية خوتنا السلعة كاين الخير الله يبارك، ومن ناحية ال prix ثاني راح تسمعوا أسعار ما شاء الله خوتنا par rapport la qualité. حنا خوتنا ما نحضروا لكم حتى حاجة بالنسبة les capitonnés ما حضرناهم لكم، بصح كي حضرنا لكم نحضروا لكم حاجة qualité. شوف برك ال sommier يهضر على روحه، شوف برك الخدمة بالحديد تحكي على روحها، شوف برك le capitonnage يهضر على روحه. وبالنسبة les modèles و les couleurs متوفرين، تحب في هاد la couleur، في ال bleu vert، في ال jaune، في ال gris، تحب ثاني شوف ال bleu vert شحال شباب في هذا الموديل، تحب l'accoudoir، تحب لا l'accoudoir. شوفوا خاوتنا في ال marron ثاني هايلين، اللون اللي حبيت. اثاث ثقة حاضره معاك، اثاث ثقة تمتعك، اثاث ثقة تفرحك. خاوتنا باش راكم حابين نبداو بال deux places ولا بال une place؟ هاوليكم نبداو ب le lit تاع deux places، فيه متر وستين على متر وتسعين، 1 متر 60 على 1 متر 90. شوفوا خاوتنا les côtés تاعو كامل capitonné، les côtés كامل capitonné. وهاي لكم le charme تاع هذا le lit هو في la tête de lit. تفضلوا خاوتنا، مخدومة لهنايا كاملة style capitonné. شوفوا خاوتي بالرفيه ماشي خياطة، خدمة بزاف هايلة، حاجة très solide. ما في هذا l'accoudoir اللي عطالو charme بزاف هايل. هذا les lits خاوتنا راهم دايرين حاله الله يبارك في اليوتيوب كيما راكم تشوفوا، عند شفناهم بزاف عند المشاهير، شفناهم. اثاث ثقة راهي حضرتهم لكم. متر وستين على متر وتسعين خاوتي. بالنسبة le coffret تاعهم دوك تشوفوا ال système تاعو شحال شباب. ها يفتح من هنايا، الحاجة الاولى عندك هنا condamnation ب scratch ويفتح هكذايا. تفضلوا خاوتي، تفضل شوف، تفضل شوف الخدمة. même خاوتنا le bois اللي راهو هنايا حاجة très bien finie، تسمى حاجة تعامل معها المراة الجزائرية بكل سهولة. شوفوا الخدمة شحال نقية، تقدر تمسح عادي عادي ما شاء الله خاوتنا. دوك نلحقوا ال prix، prix ثاني ما شاء الله. ها لكم système تاع condamnation تاعو الله يبارك. ها ويحبط ثاني بكل سهولة هكذا خاوتي. تكوندانيه من هنايا، تحبطو وتكوندانيه هكذايا هكذا très bien هكذا خاوتنا. دوك نبدا لكم بالاسعار. السعر تاع هذا le lit خاوتي، هذا السرير السعر تاعو هو 4,800,000، 4,800,000، lit capitonné و coffret هكذا خاوتنا. دوك نروحو نزيدو نشوفو ثاني تاع une place. هام ليكم les lits تاع une place، هذا راه متوفر في plusieurs couleurs ثاني. مثلا في الباج خرج بزاف هايل. نقرب لكم le tissu، tissu تاعو في l'antitache، خدمة في l'antitache خاوتنا. كيف كيف coffret، les côtés تاعو كامل capitonné ومرفودين على الارض من تحت خاوتي. coffret مرفود على الارض، وشوفوا يرفد بليت ساعة، يرفد بليت ساعة. تفضل شوف le mécanisme، mécanisme ثاني حاجة ذات جوده خاوتنا، ماشي تمسخير، حاجة solide ويرفد لك ما شاء الله. هذا راك تقدر تقول باللي راهو deuxième garde-robe في دارك، فما بالك هذا تاع deux places شحال يرفد. كاين même خاوتنا اللي راهم ينحوا les lits تاعهم القدم وراهم يدو هكذا des lits coffrets هايلين بزاف، وراح يستقام لك moins cher على هذاك الشيء اللي ويزيد له sommier coffret داخل له كاع bien sûr، وحاجه finie حاجة. شوفوا خاوتنا même اللوح تاعو بزاف هايل. نغلقوا خاوتنا le sommier تاعنا اللي يتغلق كيما راكم تشوفوا بكل سهولة. surtout هذا ال système على الذراري وكاع حاجة مهمة جدا، تغلق هكا تسي يطلع ما يطلعش. خاوتنا السعر تاع ال une place تاعو هو 3,800,000، 3,800,000. راني نهضر لكم على ال prix تاع les ب l'accoudoir، ومازال خاوتنا d'autres modèles بسومه ما قل. سما هذا شو une place coffret ويتنقى facilement بالحديد الله يبارك 3,800,000 برك، 3,800,000 سومه هبال. مثلا تحب تزيد table de nuit تاعو، table de nuit خاوتي دير 950 برك، فيها deux tiroirs وثاني مخدومة style capitonné. تديها على حساب la couleur تاع le lit تاعك. وثاني في les côtés تاعو بال rail glissante، ال côté تاع la table de nuit. قلت لكم مع اثاث الثقة ديما l'affaire خوتي. دركا نزيد نوريكم من هذا ال deux places ثاني ب l'accoudoir يدير 4 مليون 800، و la table de nuit السعر ثابت خوتنا 950، ماشي كاع مشكل. نزيدو نروحو ل d'autres modèles. بالنسبة لهذا l'encadrement و le coffre يبقى هو هو. دوك نوريكم les têtes de lit، les têtes de lit برك لي يختلفوا. bien sûr كي تدير tête de lit في ال bleu vert كيما هذيك تبقى يوليك l'encadrement ثاني في ال bleu vert. نوري لكم هذا la tête de lit، هذا الموديل شوفوا كيفاش يجي داير هذا تاع ال bleu vert. هذا السعر تاعو هو 4 ملايين و500. le lit اللي يجي هكذا السعر تاعو 4 ملايين و500 في ال bleu vert. شوفوا في ال gris شحال شباب، في ال gris قمه. على بالي الطلبيات راح تكون معظمها بين ال beige وال miel و la couleur grise هكذا خاوتنا. شوفوا هنايا l'encadrement، عفوا الخياطة تاعو شحال هايله، والسعر تاعو هو 4 ملايين و500 برك، 4 ملايين و500 فقط متابعين الاوفياء. بالنسبة le même style بصح في ال une place، شوفوا في ال une place sans accoudoir، هذا une place بلا l'accoudoir خوتي. تفضل شوف la finition، bien sûr يجي l'encadrement تاعو كامل capitonné ويجي coffré. السعر تاعو هو 3 ملايين و500، 3 مليون 500 هكذا احبابنا. ها كاين ثاني في ال bleu vert، وكاين هذا الموديل خاوتي اللي يجي في هذا le design وب l'accoudoir، تسمى يختلف على هذا خاوتي، يختلف في la tête de lit ويتشابهوا في l'accoudoir خوتي. السعر تاع هذا الموديل هو 4 ملايين و800، 4 مليون 800 حبابنا. و les tables de nuit يبقاو هما هما 950 الف، فيهم deux tiroirs هايلين هايلين بزاف الحمد لله يا ربي. اثاث الثقة تصبر تصبر حتى تحضر لكم غير الحاجة اللي شابه. ورانا هنا خاوتنا نستقبلوا الطلبيات تاعكم ويحضر الشيء عندكم في اسرع وقت ممكن، ماشي كاع مشكل. نشكركم متابعينا الاوفياء على متابعه هذا الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله خاوتنا يوميا في فيديوهات جديدة في البث المباشر ثاني يوميا اللي راح تكون فيه اسعار جد جد رائعة. والسلام عليكم، ما تنسوش غير الاعجاب والنشر والاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.